وننعم بينما هم سائلين. لمثل المنع هذا لا نوالي، لمثل المنع هذا لا نوالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى، ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق فقرا فلا تدري يمين من شمالي، فلا تدري يمين من شمالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى، ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق لا نخاف اليوم فقرا، فلا تدري يمين ولا تبالي بنقص في ثياب، وننعم بينما هم سائلين. لمثل المنع هذا لا نوالي، لمثل المنع هذا لا نوالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى، ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق فقرا فلا تدري يمين من شمالي، فلا تدري يمين من شمالي. فنأخذ من رسولنا كل مسرى، ونحسب ذلك الإنفاق أجرا، وننفق لا نخاف اليوم فقرا، فلا تدري يمين ولا تبالي بنقص في ثياب.